بتعلم فرنسي ب7 أيام. أنا عندي قصة صراحة مع اللغة الفرنسية. حاولت أتعلم الفرنسي مرتين من قبل وكلها فشلت فشل عظيم. حاولت أتعلم فرنسي في المدرسة، درست ما أدري كم 6 سنين في المدرسة، وإلى يومك ما أعرف أتكلم فرنسي. أيضا ب 2017 حاولت أتعلم فرنسي باستخدام تطبيق دولينجو، كما تشوفون ما قدرت أنجح، ولكن هذه الثالث مرة إن شاء الله هي اللي بتكون الناجحة. هذا الأسبوع بشوف إذا هو ممكن إني أتحدث الفرنسي. هل هذا ممكن؟ أنا هدفي إنه بهذا الأسبوع ودي قدر ما أقدر أحط وقتي بالتعلم الفرنسي، ولكن عندي أنا أشغال ثانية في حياتي، فما يمديني إني أحط كل وقتي كل ساعة. عندي امتحاناتي النهائية يعني الأسبوع الجاي أيضا، فأحتاج أراجع مدرستي رغم إني أيضا أتعلم اللغة الفرنسية. لكن بحاول إني أحط ساعة إلى ساعتين في اليوم. هل أقدر أروح من واحد يعرف 5 كلمات إلى أمسك سالفة؟ وبنهاية الأسبوع بختبر مستواي مع صديقي اللي يتكلم فرنسي، جاكو. الفرنسي أنا أعرف الحين صراحة جدا بسيط. بونجور، كومو سافا، بيان، باغيت، باغي، وهذه هي يعني كلمات بسيطة. أفضل طريقة ممكن أصف قدرتي باللغة إنها مثل لو أنت بالمدرسة درست إنجليزي، يكون عندك كلمات مبسطة ولكن ما تقدر تمسك سالفة ولا تسوي بها شيء. الطريقة اللي أغلبتنا نعرفها لتعلم لغة هي في المدرسة، ولكن كامل احترامي للطريقة اللي أغلب العالم تستخدم هي استهبال. ولو تفكر فيها شوي بتشوف أن الطريقة التقليدية غير منطقية. فأنا قررت أني أشارككم في تجربتي بتعلم لغة في فترة قصيرة. ودي أوضح هنا أن سرعة التعلم مو الهدف، ولكن بستخدم الوقت حتى يتضح أنه قد يكون ناجح بشكل أفضل على طويلة المدى. وهذا أنا هدفي، أني أقدر أمسك سالفة بسيط بعد 7 أيام. مع تجربتي السابقة بعد ما قرأت كتب كثيرة واستشرت المتخصصين في كثير من المجال، بمشي على ما سميت خماسية تعلم اللغة. قسمت هذا الطريق إلى 5 خطوات ونمشي معكم خطوة خطوة. الخطوة الأولى هي الواي والليش ووين. لازم أكتب وأعرف ليش بسوي هذا وإلى أين ودي أوصل. أنا بأتعلم عشان أخيرا أقدر أفوز على هذه اللغة اللي عجزت أفوز عليها. فهذا الليش حقي، هذا الشعلة العاطفية. ممكن بعدين تتغير لكن للآن هذه هي. وإلى أين ودي أن أمسك سالفة بسيطة ب7 أيام من اليوم، فالثنان القادم. عندي أيضا أهداف ثانية متقدمة لكن تركيزا لهذه 7 أيام. هذه هي الليش وهذه هي إلى أين. الخطوة الثانية هي قانون الباريتو برينسيبل أو قانون 80-20. قبل ما أقول لكم القانون أقول لكم وش ما نبي مسوي. نسبة كثير من الناس اللي جو يتعلمون لغة يحملون تطبيق دولينجو عشان كذا يتعلمون مصطلحات وكلمات. لو فكرت بقى على طويلة المدى شيء زين انك يكون عندك اكثر عدد من المصطلحات والكلمات، بس بقصيرة المدى هذه فكرة جدا جدا سلبية. وايضا دولينجو فيها مشاكل كثيرة غير هذا تكلمت فيها في مقطع سابق. فكر فيها معي، لو أنت قاعد تمسك سالفة مع واحد معظم الوقت ما أنت قاعد تتكلم عن أدوات المطبخ وأكلات مختلفة، يعني هالسواليف ذي قد تجي بس نادرة، أغلب وقتك ما أنت قاعد تتكلم عنها. هذا قانون جدا جدا عجيب واسمعوها. 80% من الأموال في العالم موجودة في يد 20% من الناس. 80% من الكتب اللي تم تأليفه مكتوبة بيد 20% من المؤلفين. بأغلب الأشياء في حياتنا تقدر تقسمها إلى 80% و20%. سبحان الله. واللغات لست استثناء. 80% من البشر يتكلمون 20% من اللغات. 80% بما نقوله في اللغة تجي فقط من 20% من الكلمات. تخيل 80% اللي ودك تقوله عنه بس تقدر تاخذه من 20%، يعني تقريبا مساحة نسبة عظيمة من الجهد والكلمات اللي لازم تحفظها. اللغة الإنجليزية وأغلب اللغات إلى تقريبا 20% يقارن حول 1000 كلمة. يعني لو تعرف 1000 كلمة تقدر تمسك سالفة ب80% من المواضيع اللي الناس يتناولون. هذا هو السر في كل شيء، وهذا أهم شيء. فبأول كم يوم طبعت لي أنا الحين أكثر 1000 كلمة تستخدم في الفرنسي عشان أسولف بعد 7 أيام. ما ودي بس تكون إني أحفظ كلام وأروح أقوله، لا، ودي أن أتكلم عن أكثر من سالفة. فوش المواضيع اللي بحتاج تحديدا أعرف أتكلم عنها؟ أول شيء لازم كيف أسلم، كيف أقول أهلا وسهلا، شخبارك، شخبار الأهل. ما أدري عاد الفرنسيين يقول شخبار الأهل ولا لا. أيضا ودي أتكلم عن نفسي، من محمد، وش أنا أسوي، أتكلم عن اللغات، اهتمامي وليش تعلمت الفرنسي، وأيضا شوي عن السعودية. ممكن نعرف هذا الفرنسي عن السعودية ونخليه يجي إنه يشرفنا هنا في الرياض. أتوقع كذا واضح، فبسم الله.
اليوم يوم الثاني. امس باختصار كله قاعد احفظ حفظ، قلت بروق اكثر، قاعد اتابع افلام كرتون اكثر، قاعد اتابع مقاطع TPRS، مقاطع بلغه بسيطه. انا بس ابي اكثر عيوني واذاني وعقلي بالكلمات الاكثر مستخدمه، افعال بسيطه، كلمات، ابي اشبع عقلي. وهذا الهدف بالبدايه، انك تحاول تخلي كل اللي حولك هي اللغه اللي ودك تتعلمها. فبالنسبه لي فرنسي فرنسي فرنسي. وانا قاعد احفظ مو بس اخذ كل ال1000 كلمات مرة واحدة، ايضا احاول اركز على بعض الكلمات اللي انا متأكد بحتاج استخدمها اكثر من كلمات ثانية. بس ايضا في شيء ثاني، الافعال verbs موجودة في كل شيء اذا جينا نتكلم، ومهم جدا جدا ترى نركز عليه. تقدر ايضا تلقى قائمات يسمونها the most common verbs، اكثر افعال استخداما. لو تركز على اكثر 100 فعل، هذه ايضا بتقطع لك مشوار. أبعطيكم حركة غشاشية شوي، بتقطع لكم مو بس مشوار، بتوديكم للقمر، وهي يسمى cognate. فكرة الكوجنيت انه كل اللغات العالم مثل كل البشر، كنا في التاريخ نتكلم مع بعض، الدول الإسلامية تتكلم مع دول الروم، ونتناقل بعض الأفكار والأهم بعض الكلمات. مثلا في اللغة الإنجليزية أخذوا من كثير الكلمات من العرب، زي مثلا كلمة ليمون، زي كلمة سكر بالإنجليزي sugar. 1000 كلمة تعتبر شوي كثيرة يعني، فلازم في طريقة انه بهذا 7 ايام اقدر اخذ جزئية كبيرة من هذه الكلمات واحفظها بدون ما افجر راسي. وبهذا اقدر استخدم حركة يسمى memorization techniques، طرق للحفظ. بعطيكم واحد من الافكار، عندي مقطع كامل يتكلم عنه بحطه فوق، ولكن بعطيكم فكرة بسيطة. ذاكرة اللسان اذا ودك تتذكر شيء، كل ما اولا كانت صورة ذهنية واضحة وملونة، وثانيا مليانة بالاحاسيس الخمسة، كل ما تكون بتحفظها اكثر. خلينا نضرب مثال، حنقول ودي احفظ الكلمة الفرنسية اشتاغ يعني انك ودك تشتري شيء. خلينا نضرب المثال، حنقول ودنا نحفظها، فحنصنع لنا قصة والصورة ذهنية. مثلا حنقول اشتاغ. طيب وش يشبه كلمة اشتاغ؟ والله الشتاء، فممكن اقدر اتخيل رجل يمشي في الشتاء. طيب وش يسوي هالرجل؟ يمكن يروح بيشتري مثلا سمك، فيشم السمك وهو يمشي لانه بيروح يشتري في الشتاء. فاشتاغ. وبهذا الشيء صح انه صورة ممكن شيء غريبة صنعتها، بس الحين تقدر تحفظ الكلمة، وكل مرة بتقول وش اشتري بالفرنسي؟ صح، رجل يمشي بالشتاء ياخذ سمك اشتاغ. شيء أنا صرت أسويه يعني صراحة عجبني، ممكن شيء غريبة، إني أكلم نفسي وأنا قاعد أسوي يومي باللغة الفرنسية. طبعا لغتي ضعيفة الآن، أنا أحاول أحصل كلمات أتعلمها. فمثلا أنا اليوم حاولت أقول أحب، طيب كيف أقول أحب؟ مثلا زي أحب الفطور، طيب كيف أقوله؟ جون أو جبيون، يعني أحب مرة، أو جيبكو، أو جون بيتي ديجون، أعتقد هذه أحب الفطور. فتحاول كل ما تجيب لك جملة ببالك ما تعرف تقولها، تجلس وتكتبها وتحاول تحفظها. اليوم الثالث، وصراحة بديت أحس بالضغط شوي، يعني هي مسألة مو مرة سهلة، ب7 أيام إنك تمسك سالفة. لكل من حاول يتعلم لغة واجه الصعوبات، ترى حنا معاكم. هذا كتاب كنت استخدمه يوم بديت في الإسباني، فكثير من الأشياء اللي بالإسباني كاتبها موجود. الآن دخلنا المرحلة الثالثة، وهي الحبل. هي اللي تجمع كل الكلمات والجمل اللي حاولت تحفظها قبل من 1000 كلمة أكثر مستخدما. الآن تحاول تربطها باستخدام بعض القواعد البسيطة. أشياء كثيرة، مثلا كيف تستخدم الأفعال، كيف تربط الكلمات، كيف تتكلم عن الماضي والمستقبل. أبسط الأشياء. لا تكثر في القواعد، لا تركز فيه، لأن باقي القواعد بتكتسبها مع الممارسة ومع الاستماع، لكن هذا بس الأشياء البسيطة اللي تقدر تساعدك. فمثلا هنا عندي الكونجيجيشنز، كيف تستخدم الأفعال باللغة الفرنسية في الحاضر، وأيضا عندي في الماضي اللي الحين ما غضك اللي الحين ما خلصت أكتبها. والبحث عن هذه الأشياء باليوتيوب تلقاها بكثرة، بس لا تكثر في القواعد، بس تحتاج أقل شيء عشان تكون الجمل. أيضا كلمات زي ثم زي مثلا الولد والبنت، هذه كلمة واو بالفرنسي إيه، بس حرفيا يوم الثالث الله يعين. اليوم الخامس، وبندخل المرحلة الرابعة، وهي الرابط العاطفية. بعد كل هالكلمات، كل هالأفلام كرتون، وكل هالشطرطون، لازم الآن نصنع لنا شعلة عاطفية. يمكن نسوي المرحلة الأولى، قلنا من المشترطات أن يكون الواي والوي، الليش والأين، يكون فيها شعلة عاطفية.
الآن ودنا ننمي هذه الشعلة بشكل أكثر عشان تشجعنا ونستمر. وش نقصد بالشعلة العاطفية؟ الأشياء اللي يخص الثقافة. فمثلا في ناس يهتمون في الطبخ، في ناس مثلا زي الأفلام، في حركة الناس أشوفهم يتابعون أفلام قد شاهوها بلغتهم باللغة الجديدة. أي شيء يربطك في ثقافتهم وفي بعض أعمالهم أو في أي شيء باختصار يخليك تحب اللغة، سو منها. أنا أحب أتابع في مقاطعهم اليوتيوب زي بعض الميمات، بعض الفلوجات. هذا ذوقي الشخصي، قد يختلف أنت. دولي أنت تستمتع فيه ويساعدك تمارس في اللغة، بس أهم شيء أنك تصنع وتشب على هذه الشعلة عشان تبدأ تمشي سريع. اليوم السادس أعتقد أو السابع، بعموم وصلنا آخر الأيام. جلستنا مع جاكو قربت، فبندخل المرحلة الخامسة. وش المرحلة الخامسة؟ اسمعوا زين، هذا بوجهة نظري أهم مرحلة من كل المراحل، وهي اخطئ كثير. ركزوا معايا يا جماعة، اخطئوا، لأني بضمن لك ضمان ذهبي إنه لأي واحد يتعلم لغة سيخطئ أخطاء عدد نقط الماء في البحر. الأخطاء مضمونة، واسمعوا زين، ولن تكون متكلم ومتحدث متقن وقوي إلا إذا أخطأت آلاف وآلاف المرات. فمن الحين لا يهمك الأخطاء، عادي، اخطيت عادي، شكر الله، بس المهم إنك لازم تتعلم من أخطائك. ومع الوقت الأخطاء بتقل ومستواك بيعلى، بس لازم تستمر. ودي أيضا أزود نقطتين. الأولوية عندك مو أنك ما تسوي أخطاء لغوية، لا، الأولوية هي أن الناس يفهمونك، ثم نحاول صح اللغة. وثاني شيء ركز على النطق مو اللهجة. الناس كثيرين يركزون على اللهجة يسحبون على النطق. اللي يبي الفرق سويت مقطع كامل عن كيف تكتسب اللهجات، ما هي النطق، وكل هذه الأمور في مقطع سابق. النتيجة من هذه الرحلة الصغيرة مو انك تقدر تتعلم لغة ب7 أيام. انا متأكد اني ما اقدر، قلت في البداية ما تقدر. هي اني اوضح الوسائل العظيمة للتعلم اللغة، وحتى في هذه الفترة القصيرة تقدر تشوف نتيجتها. فكيف لو على 3 6 أشهر 9 أشهر على سنة؟ نشوفكم مع جاكو. C'est mon ami Jaco. Comment ça va, Jaco? Ça va bien, merci. Et toi? Pratiquement pour nuit, jour, je commence à apprendre le français. Et je veux pratiquer le français comme tu. Pourquoi tu parles français? C'est 3 ans que j'étudie le français, mais oui, quand même, je vis à Paris maintenant. Évidemment, nous est une madre langue. Non, Pourquoi oui, tu ma parlais mère, elle 4 parle langues? français. Oui, c'est 4 langues. C'est l'italien, parce que je suis italien. Après, l'anglais, le darija, qui est comme un dialecte de l'arabe marocain. Enfin, justement, le français, oui. À ton avis, est possible apprendre une langue en langue, nuit, jour, est possible ou non? Toujours, c'est très difficile. Je crois que ça en étudie vraiment beaucoup. Et en plus, ça dépend vraiment de quelle langue. Parce que si on parle, par exemple, l'italien et on veut apprendre le français, c'est beaucoup plus facile parce qu'il y a beaucoup des aspects similaires. Et aussi, ça dépend beaucoup de la détermination. Parce que peut-être que tu te rappelles, il y a quelques années, tu as essayé de me faire apprendre le saoudi ou l'arabe classique. Ça, je l'ai trouvé vraiment difficile. Intéressant, pourquoi? Pour moi, je pensais que littéralement impossible. Et pourquoi? Comment apprendre totalement une langue? Pour moi, c'est un expériment. Comment un expériment? Avec un peu de temps, avec 9 jours pratiquement, où tu peux aller. Mais intéressant, pourquoi? Beaucoup de youtubeurs maintenant sur YouTube dire probablement tu vois que dire tu peux apprendre une langue en 9 jours, je sais pas exactement. Non. Finalement, la question plus importante, ok? Ouais. Évidemment, mon français est plus mal, ok? Mais comment Ah c'est non. dans 10 jours pratiquement? Comment mes français? Ah bon, pour 9 jours, je crois que c'est vraiment bien.
C'est clair qu'il n'est pas parfait, il y a certaines fautes. Non, pour 9 jours, ça va vraiment bien. Il y a l'accent, c'est clair, mais ça, c'est normal, c'est 9 jours. On ne peut pas être parfait dans 9 jours. Moi, j'étudie le français pour 3 ans. Je fais très souvent des fautes. J'ai un accent, il est très clair. Ici à Paris, les gens, ils savent que je suis pas français. Pour 9 jours, je crois que le progrès est très, très substantiel. Oui, bravo. Merci Jaco, De merci rien. pour la conversation et De au rien. revoir. Au revoir, Kef. حققنا هدفنا، مسكنا سالفة بسيطة، والحمد لله انتهت رحلتنا. ولكن ودي أوضح شيء قبل ما تروحون. الهدف هنا مو سرعة التعلم، وما أنصحكم تحطون هدف من أهدافكم إذا جيتوا تتعلمون أنكم تكونوا مرة سريعين. أنا هنا ودي أعرض لكم أنه هذا الخماسية من درجة أنها فعالة وشغالة، شوفوا أثرها فقط ب7 أيام. تخيلوا عاد كيف لو ب6 أشهر، لو بسنة، هذا أنتم بتشوفون، لأن ما احنا موقفين الفرنسي اليوم. هذه فقط الخطوة الأولى، وإن شاء الله مستمرين، ويمكن بس يمكن أنكم تكونون معنا. شكرا لكم على مشاهدتكم. معكم محمد القفاري، و au revoir. Merci beaucoup.